Oui، السلام عليكم. دوك نكملوا لكم من الجزء الثاني من les lustres. عندنا هذا الموديل تاع 2,250,000، 2 millions 250، 2,250,000. هذا كبير. كاين هذا كذلك شباب بزاف، داير 2,250,000 كذلك. شوفوا شباب، موديل شباب، فيه 1 2 3، فيه 6 les lampes، شباب بزاف هذا الموديل. عندنا هذا كذلك 2,250,000 في ال argenterie. كاين هذا الموديل كذلك شباب، كما راكم تشوفوا فيه موديل شباب مطبوع. les prix تاعو هذا ماهوش في les prix تاعو الحسين، هذا le prix تاعو الله اعلم 1,600,000. le prix تاعو راه طاير، ماهوش فيه le prix، نصبروا نشوفوا، ماهوش فيه le prix تاعو هذا الموديل. كذلك كاين هذا الموديل 2,250,000، هذا 577,000 هذا الموديل. هذا داير 1,650,000 هذا الموديل، 1,650,000. هذا في ال argent وهذا في ال doré 1,650,000، هكا 1,650,000 كذلك بال LED. عندنا نروحوا لهم هنايا، هذا 1,600,000، الله اعلم prix واش فيه. هذا تاع ال LED شباب بزاف، 945,000، فيه argent فيه doré، يطلع ويهبط كما تبغوا نتوما ديروا. 945,000 ال doré تاعو شباب، 945، argent 945. هذا 1,600,000، 1,650,000. هذا 577 فيه 5. هذا بال LED le prix تاعو 1,650,000، 1,650,000. هذا 577. هذا الموديل شباب بزاف، هذا ديال télécommande، le prix تاعو 1,725,000. كاين هكا هذا تاع 3 lampes 300,000، 3 lampes 300,000. كاين هكا 550,000، 550. هذا deux lampes شباب تاع chambre simple 312,000، 312,000. وكاين هذا le modèle مليون prix موش فيه، صبروا شوفوا، 1,650,000 le prix تاع المامو، 1,650,000 هذا الموديل. عندنا هذا 1,335,000 شباب كذلك، 1,335,000. هذا 355 فيه 3 كما راكم تشوفوا، 355. عندنا هذا تاع deux داير 248، 248. كاين هكا 355,000 هذا الموديل، 355. كاين هذا تاع deux lampes شباب كذلك، تاع chambre خفيف شباب، même les prix تاعو شباب موش غالي، موديل شباب بزاف. نطلب لكم les prix تاعو داير 290,000، 290 هاو le prix تاعو، تبغوا تهبطوا فيه تبغوا تعلوا فيه 290. تاع 3 355، هكا 355 هذا تاع 3. هذا تاع زوج 290 فيه ال argent وفيه ال doré 290. هكا هذا تاع فيه 3 420,000، هذا 290 تاع زوج كذلك. هذا 3 400,000 بال doré، 400,000. هكا تاع زوج هذا الموديل 312,000 هذا الموديل 312، 312. كاين هكا وكاين هكا الحمد لله. كاين هذا الموديل 290,000 تاع زوج، هكا 420,000 تاع 3 هذا الموديل شباب. هذا الموديل داير 420,000 تاع 3. عندنا هذا تاع 3 داير 420,000، هذا تاع 3 بال doré 400,000 شباب بزاف، 400,000 هكا 400,000. شوفوا شباب ما شاء الله، salon couloir hall كما تستعملوه كما تبغوا نتوما. كاين هذا موديل شباب 408، 408، صافي يقولوا 400,000 فيه 3 408. كاين هكا 408، هكا 577، هكا تاع 5 داير 660,000، هكا 550,000. كاين هذا تاع chambre شباب بزاف، تاع couloir صغير شباب 525 جاي LED، فيه ال argent وفيه ال doré 525,000 هذا الموديل. راح نكمل لهم la suite من هنايا. كاين هذا الموديل le prix تاعو 630,000، هذا 630,000 فيه 5، هذا 630 فيه 5، هذا 630 فيه 5، هذا 630 فيه 5، هذا فيه 3 440,000 شباب، 440 فيه 3. شوفوا كي شباب 440. كاين هذا الموديل كذلك شباب، هذا جاي شغل جوربوا بال argenterie، موديل شباب. صبروا نشوف لكم le prix تاعو، ماهوش فيه le prix تاعو، باكم نشوفوه فوقو. هذا تاع 3 كما راكم تشوفوا فيه موديل شباب، le prix تاعو داير 470,000 هذا الموديل، 470,000 تاع 3، 470,000 هذاك الموديل. كاين هكا كذلك هذا 470,000 تاع 3، هذا 480,000 تاع 3. هكا ال marron بال doré كما راكم تشوفوا فيه موديل شباب، le prix 720,000، 720,000 هذا الموديل، 720,000. كاين كذلك هذا le modèle كما راكم تشوفوا فيه هذا الموديل شباب باهي تاع les salons les couloirs كما تبغوا ديروه نتوما. le prix تاعو ماهوش فيه، راكم نشوفوا لكم le prix تاعو داير 720,000، 720,000. هذا تاع deux 320 ال carré كمل لنا، نذكركم قلنا غير ندور 320,000، والله غير يدو منهم ما شاء الله. même هذا 320,000 شباب. كاين كذلك نكملوا لهم la suite، هذا الموديل 305 فيه 2 305,000. هكا 305,000، هكا 305,000، هكا 305,000. راح نكمل لهم من هنايا. هذا 470,000، هذا الموديل 470,000 فيه ثلاثة ها هم. هذا 470,000 فيه ثلاثة. هذا 464,000 فيه ثلاثة بال doré. كاين هذا الموديل 464 فيه ثلاثة. كاين ذا تاع les chambres enfants كما راكم تشوفوا فيه، هذا الموديل من ال prix تاعو 1,330,000، 1,330,000. كاين هذا الموديل كذلك le prix تاعو 630,000، 630,000. هذا 440,000، هذا 440,000، وهذا le prix تاعو 655,000. نقول لكم السلام عليكم، نضربكم لكم الفيديو الثالث.